حبي، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير. العيد عيدنا وسلمنا على اللي يسوى وعلى اللي ما يسواش. وفين تروحوا عند ربي؟ يا داك اللي بقيتوا تصوروا اللحم في اليوتيوب وفي تيك توك وفي انستغرام وتوريوه، لكن ما فكرتوش في هذوك اللي ما عيدوش، وهذوك اليتامى ودوك المطلقات ودوك الشمايت اللي سامحين في ولادهم. لا يصانا لا عبوا الريح. ما فكرتوش في هذاك الشيء؟ ماشي حرام عليكم؟ كتنوضوا تصوروا في اليوتيوب اللحم والراس كيتشويوه باللي رانا عيدنا، وفي تيك توك تاني كاين. فكروا في الناس المساكين اللي ما عندهمش، دوك اللي كينعسوا في الزناقه كسميتها. يعطيكم الدل كي راكم مدلولين. اليوم عندنا فك السحر. وصفه هذا شحال وانا كاتبها لكم، قريب العام وما درتها لكوش. اليوم حنايا عندنا السحر المعلق، سحر الحيوانات، سحر الطيور، سحر الهوائي، سحر الاشجار. هادو راني كنت شحال وانا كاتبه لكم. وكيدير النوم والدوخه والالام في الراس والمفاصيل، الام الاسنان. هذه راها زوينه وبغيت نديرها لكم، وهذه خاصكم تتبعوها. هذه راها سهله وخاصكم ديما وتبقاو ديروها وتعاودوها. راها زوينه وفيها بزاف ديال الاعشاب، وهاد الاعشاب كلشي غادي تلقاوه. هادو راكم كلشي تلقاوه. اسمحوا لي، راه بقات غير الصوره والصوت مشى لي. حبي راه شادين الحلقه، راني غنعلف في الليمو والعسل والقرنفل والعصير ديال البصله. حبي تبحبحت 3 ايام هما شادين حلق. الكحه ما بقاتش فيا، السخانه ما بقاتش فيا. حنا السحر المعلق كيديروه في الحيوانات وكيديروه في الاشجار وكيديروه في الطيور. والسحر الهوائي قله النوم، دوخ، آلام الرأس والمفاصيل وآلام الأسنان. شي مرة كيشد بنادم من يكون فيه هاد السحر، يشدو بحال الجهل. كل ما تحرك في شي شجرة ولا الهوائي كيتحرك هذاك كل شي الدات ديالك. وهاد السحر صعيب، ما كيديرو غير السحارة اللي جنون، كيهزو لكم المسائل ديالكو كاملة وكيعلقوه في الشجور. هذا بالنسبة للسحر الهوائي. حنايا اليوم عندنا هنايا أعشاب سهلة غادي ديروها. حنا هذا غادي نديرو تدويشه وتبخيره، بصح خاصكو تداوموا الاعشاب وخاصكو تداوموا الوصفات. ماشي ديروها غير مره وتقولوا راه ما قدات الناس. نتوما كتمشيو للطبيب كيعطيكوا شكاره ديال الكنين، يعني يضروكك تضلي ناعسه، ما تشوفيش باك قدامك، ما تشوفيش الكوزينه فين راه، يعني مضروكه. ولكن هذيك الشكاره كتنفع فيها غير وحده، يعني غير تسكت لك الالام ما كتشفيكش. ولكن الاعشاب فعلا الدواء نتاع الطبيب مخدوم بالاعشاب، ولكن زايدين عليه مواد سامه. بصح الا كليتي هاد الاعشاب ودرتي هاد الاعشاب حبي غادي تكوني مزيانه، لان اعشاب طبيعيه. شفتوا الفرق في كاين؟ الكنينه السير وكل شيء مخدوم بالاعشاب، ولكن زايدين عليه سموم، زايدين عليه بزاف ديال المسائل. بصح الاعشاب غادي تاكليها طبيعيه. وخاصكو تداوموا كسمتها. شحال من وحدات كتبقى مبرزطاني وتقول لي نفس الوصفه اللي طالبها مني كاينه في اليوتيوب، وتقول لك لا انا ما شفتهاش، والله ما عنديش النفس نديرها. الا ما عندكش النفس وما ديريهاش انت ما عمرك تداوي. اولا خاصك ديري الاعشاب، خاصكو ديروا اللدون، الصفيحه والفاس، بلا ما تمشيو عند هادوك الكسمتاش المشعوذين، دوك صحاب الرقيه وصحاب الشوافات وكل شيء كينوضوا لكل وسواس. هما غيديروا شي حاجه يقول لك الجن العاشق، كيعطيوك داك الماء كتشربيه، هذاك مخدوم
تقدر يدوخي ساعه ولا جوج سوايع يدير فيك واش بغا، يقدر يمرس معاك حتى الجنس. وراه بزاف اللي قالوا لي وقع له هادشي. ما تشربي ماء، الماء ترقي عليه راسك، الزيت ترقي عليه راسك، راهو غير ولاد الحرام. راه بزاف اللي اغتصبوا هذاك الفقهاء كيعطيوك داك الماء تشربيه وكتغيبي، كيدير فيك اللي بغا وين تفيقي تلقاي راسك درتي هذاك الشيء كتستري خايفه من الشوهه. ما تفستروهمش هذوك الحيوانات. راه وقعت عندي، راه عندي التليفون. ما تستروهمش. كاين الصحافه، كاين كلشي باش يدخلوا والديه للحبس. كيفاش تجي مرت الراجل كيدير معاه الصوالح الشينين بدون الاراده ديالها. كنبغيكم نموت عليكم، ولكن بغيتكم ديروا الاعشاب، تبعوا الوصفات وديروهم. الا ما حكمت لك الاولى تحكم لك الجوجه، انا ما حكمت لك الثالثه. واللي داروا النيه بزاف اللي قالوا لابراهيم رانا لقينا الشفاء. وكاينين شي وحدات كتدخل عند شي وحده في التعاليق وتقول لها اللي دارت شي وصفه من هذه ونجحت لها تقولها لي. يعني ما فيكش النيه، فيك التحرميات. هنايا ما عمر شي وصفه تستقلك. ديري النيه والكمال على الله. كتمشي عند الفقيه كيقول لك سبب والكمال على الله. قاري 60 هادوك ما فيه نيه. اللي كيسقسيو دوك الدريات نديرو هذيك السيده وحده صدقت لها وحده ما صدقتلهاش. هادوك ما فيهمش الايمان وما عمرهم ينجحوا لا في حياته ولا في الاعشاب ولا في حتى شي حاجه. غادي يبقاو اللور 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 حتى يلحق عليه الدران. ولا لحق عليه الدران يدير عليه الدخان. شتي يا حبي؟ حنا هاد الوصفات غادي نديرو ندوشو بهم ونبخرو بهم. حنايا هنا عندنا الحلتيت، كاين اللي يقولها الحلتيت وكاين اللي يقولها الحنتيت. هنا عندنا الحنتيت، عندنا الحرمل، وعندنا قشور الرمان، عندنا هنا بذور الخروع، عندنا هنا الفاسخ الاسود، وهنا عندنا بذور الحنظل، هنا عندنا لبان الذكر، وهنا عندنا المياه السائله والزعفران، وهنا عندنا ماء الورد. هاد الاعشاب غادي نديرو شوي شوي ونديروه تبخير. غادي نديروه مر العصر، واللي مزيره عليها العسه ديرها في الصباح. كاين بزاف اللي مزوجات ومعاه العيال قال لك ابراهيم ما نقدرش نديرو الوصفات في الوقت اللي تقولها لنا. معليش، المهم تيفو ما لقيتي اللي لقات ديره مر العصر. واللي ما لقاش اي وقيته تلقاي فيه ما كاينش الرجال تما وكسميتها اللي غادي يحاسبك وكسميتها ولا عكوزتك ولا ديري في اي وقت الوصفه. ولكن هذا غير بالتشافه. ثاني كاين هاد نفس الاعشاب غادي نشدو شوي شوي منهم، نطيبوهم نص ساعه، نزيدو عليهم الماء البارد، نصفيوهم وندوشو قبل ما ننعسو. من غادي ندوشو غادي غير نشفو، وغادي نشفو نلبسو الملابس ديالنا نعسو او غدا ليه دوشو باش بغيتو. بصح هادي انا بغيتكم كل مره في السيمانه ديروها. هادي كل مره في السيمانه ديروها مده شهرين غادي تتبعوا. هادي راه زوينه ووصفه سهله. غادي نعاود لكم كسميتها. غادي نديرو الحلتيت، الحرمل، قشور الرمان، بذور الخروع ولا الخروع، الفاسخ الاسود، بذور الحنظل، لبان الذكر الكندر، هنا الميعة السائلة وزعفران وماء ورد. هادي غادي ديرو وتبخروا وتدوشوا. لكن درك غادي نعطيكم ماكله. هادي تاكله غادي نحيد لكم غير الفاسخ الاسود. في الماكله غادي طيبوها هي مع الشاي ولا طيبوها مع الحريره. غادي نهزو شويه ديال الحلتيت، نهزو شويه ديال الحرمل، نهزو شويه ديال قشور الرمان. الخروع نديرو حبه، هي كيقول لها حب الملوك ولا الخروع ولا وريبره البذور ديالها. هنايا غادي ننقزو الفاسخ ما نديروش. هنا غادي نديرو الحنظل
الا كانت عندك القشور والا كانت عندك البذور ديري غير وحده. هنا غادي نديرو لبان الذكر غير حبه. هنا الميعه السائله نقلعوها ما ناكلوهاش. الزعفران نديروه، ماء ورد نديروه، هادو نهزوهم شوي شوي ونديروه في الشاي ولا الحريره وناكلوه في اي وقت. هادو راه زوينين. عندنا البخور وعندنا الاكل وعندنا التدويش، 3 ديال الوصفات عندنا. عاقلوا في الماكله ما ديروش معاه الفسخ الاسود لان ما ينتكلش، خانز هذاك ما ينتكلش. وهنا الميعه السائله ثاني كيما تنتكلش، فهمتوا؟ ما كتنتكلش. غادي نعاود لكم في الماكله الحلتيت كينتكل، الحرمل كينتكل، قشور الرمان كينتكل، بذور الخروع، هنايا بذور الحنظل، لبان الذكر، وهنا نديرو الزعفران وماء ورد. هسه خاصكم ديروهم وتتبعوه. ربي يشافيكم ويشافي جميع المسلمين والمسلمات. راه مشى لي الصوت، بقات غير الصوره العدوات بالله ليكو وحشه.